vidéo ديالي. J'espère que vous allez bien, j'espère que vous passez une excellente, une meilleure journée. انا الحمد لله مزيانه. جو سوي فواحد لو مود good vibes انرجي وداكشي. وقلت اليوم تيان ساره با فيلمي واحد لا فيديو اللي كتسطاو عليها اللي كتحماقوا عليها. سي ان اول ميزات مشتريات داكشي كيعجبكم بزاف. سي بور سا قررت نديرو لكم. المهم جي اختاريت جوج ماركات زارا وبيرشكا وشي حوايج اخرين نسيت صراحه. الفيديو صراحه غتكون زوينه حيت لقيت شي ميزات كيسطيو. دونك سي بور سا الا بغيتو تشوفوا الهميزات خليكم معايا. وما تنساوش الا كتعجبكم ساره وكيعجبكم المحتوى ديالها خليو ديروا لي سبسكرايب. ولا عجبكم لا خليو لي لايك باسكو هكا كتشجعوني وكنقول راه كاين ميزه ولا بروميير اجا اللي غادي تحماقوا عليها غتعجبكم جو سيغ سيغتان. هو هذا لو كومبي هذا كومبينيزون ديال اش ام رخيص بزاف وزوين. المهم في الوقت العادي كنداير شي جو مسوفيان كنداير شي 35 اورو ولا 45 ما عقلتش. وانا خديتو ب 15 اورو. شوفوا شحال زوين كومبي وكيجي كلاس وكيجي كاجوال وزوين حتى لي كولور اللي فيه دي كولور سا باس سي جولي اي صيف وداكشي. لا دوزيام ارتيكل هي عاوتاني اون بتيت روب. هاد لا بتيت روب زوينه تكوني معروضه. هذه ما عقلتش شحال نفس الثمن الاخر ولكن هذه زاغا جو بونس 45 اورو ولا شي حاجه. انا كنت خديتها في لا بروموسيون رخيصه. سي روب كي فيان كوم سا غادي تشوفوا بزاف ديال البنات لابسينها دابا وداكشي. زوينه بزاف كنتي معروضه لشي لي كولور ديالها تري تري فيفون وداكشي زوين كيعجبني هاد لي كولور زوين. و جو بونس حتى هي خديتها بشي 25 اورو يعني 220 درهم ولا شي حاجه. كاينه هاد لا جوب هادي ها هي باقا صراحه هادي ما لبستهاش. جو بونس صورت بها فيديو في انستغرام ولكن صراحه مازال ما جاتنيش الفرصه نلبسها. سي ان جوب كي جوست مانيفيك زوينه بزاف وكتجي كلاس في اللبسه. شريتها هي وهاد هاد القميميجه هادي وصراحه باقا كاع ما لبستهم كاع كلاس وزوينين بزاف. هكا عاوتاني غدا الخدمه ولا الناس اللي كتخدم في لي بواط دو كومونيكاسيون ولا لي بيتيت زونتربريز داكشي سي تري كاجوال و كلاس او ميم طون. اي ديال الصيف و سا ريست جونغ ابيي ماشي شي حاجه ديال هكا تري تري كلاس ولا تري تري شهرت. هذا حتى هو من زارا خديتو بروموسيون زوين بزاف. لا كاليتي ما نهضروش على زارا كلشي كيعرف لا كاليتي ديالها زوين بزاف. خديت له هاد لو توب هذا يتلبس معاه. عرفتش كيبان لكم لا كولور زوينين بزاف كيجيو في اللبسه مريحين ولي كولور غيان ادير صراحه. ما عرفتش واش لبستهم ولا ما لبستهمش مي تري تري بو كوم ستيل بالنسبه للبنات اللي كيمشيو لا بيسين وكيمشيو لا بيسين البحر. هذه اللي دابا على مود اوفر سايز ديلافي وداكشي كتجي صراحه زوينه. انا خديتها شويه معطله دابا. انا صافي حنا دابا الشمس كاينه شويه ولكن صافي اون بو با سورتير كوم سا اون بو با ميتر دي شورت وداكشي. غادي نلبسها غير في الدار هكا حيت الدار عندي انا سخونه. هادو دابا راه تشوفوا كلشي لابسهم. شحال كانت دايره 9 اورو. شوفوا الثمن ديالها 9 اورو دونك سي فريمون عين 90 درهم مغربيه. une deuxième article اللي هذه صراحه سي ان كو دو كور. لا كولور كلشي جوز كنقلب فيها. هذه سي une robe habillée très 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 classe très classe زوينه بزاف. مي واحد الحاجه اللي ما عجبتنيش فيها سي كو كتبين الواحد غليظ. هاد الثوب هذا ما عرفتش ساتان ولا كما قلت لكم بالنسبه للبنات اللي ما كيبغيوش كيبغيو دي تروك اللي ماكلوا ليهم لا تاي ويبين لهم اون بيل فورم ماشي تبقى باينه هكا. هذه لا هذه في با سا. هاد تلبسي كطيح عليك كيما نتيا. كانت فورمتك زوينه كتبين لها زوينه. كانت فورمتك نورمال كتبين نورمال وبعد مرات كتبين فورما ما زويناش. دونك هذا لو سول تروك اللي يقدر يدرونجي بزاف البنات هو هذا ولكن طويله ومحترمه وداكشي. دابا غادي ندوزو لدي زارتيكل بلوز اون بلوس ستران و بلوز اون بلوس ديال الخريف ولا ما عرفتش ما بين الخريف والشتاء يعني. باقي البرد ما دخلش تنفكر. المهم اول ارتيكل غنبداو بها هي هاد لو توب هذا.
اول حاجه انا نقول لكم انا من النوع اللي ما كيبغيش يلبس داكشي سخون وديال لالين وداكشي. كناخذ دي بول خفافين وكنلبس فوقهم فيست سخونه باش كنشد لا فيست وكنبقى خفيفه، ما كنحسش براسي في سبيس. حيت هنايا في لوروب كلشي فيه الكليمه وكلشي سخون، يعني واخا كيكون البرد في الزنقه كتدخلي لشي دار ولا لشي ما عرفتش شي بيرو ولا شي بلاصه كتلقاي الكليمه، يعني ساعه تلبسي من تحت بزاف. غندوزو لواحد لو ستيل ديال لي بول شويه بلوس سخانين ولكن جي ادوري. شوفوا كي داير جونغ اوفر سايز وقصارين ولبستيهم كيعطيو واحد لو ستيل ماشي غير بول وصافي. شوفوا الكمام ديالو واسعين مجموعين من هنايا على البرد زوين بزاف. وش بونس سا كوتي با ترو 19 اورو يعني 200 درهم مغربيه. هادو سي جوست مانيفيك. خديت منه هاد لا كولور وهاد لا كولور الثانيه هي زوينه. هاد لا كولور عرفتي ديالو جوست مانيفيك، ومع هاد لي كولور هادو ما يجيكش لا ديبرسيون واخا ما عرفتش شنو يبقى. نفس لو ستيل نفس لو بري. خديت منهم جوج حيت عجبوني كوم سا نبدل بيهم وداكشي وداكشي. خديت اون اوتر زارتيكل اللي هنايا انا غنبدا الخدمه وداكشي دونك خاصني دي روب جونغ ابيي كلاس اللي تقدري تمشي بهم للخدمه فهمتوا وطويوله بحال هكا مع لي با ولا مع بوت ما عرفتش دي بوتين زوينين وفيها هاد لي زيبول داكشي ديال شحال هادي ملي كتجي غزاله كتجي واعره. جي بري اوسي les articles اللي بقاو هما دي دو ليغينز. يا ان سبورتيف بحال هكايا فيه داك لو موتيف هنايا يو سانداي ولا مع داكشي زوين لا كاليتي واعره. ولو دوزيام هو هذا ديال زارا. ليغينز ديال زارا معروفين بزاف زوين بزاف و اون بون ميور كاليتي وزوين. خديت اون سمول. هذا داير 19 اورو وهذا داير 9 اورو ولا مع شي حاجه يعني بطاطا. غندوزو لي بيت زارتيكل زوينين اللي كيعجبوكم. المهم اليوم بغيت نشارك معكم واحد الحاجه اللي خديت فرحانه بها ما نجيبهاش دابا. فرحانه بها. واي بنت عايشه في اوروبا ولاقيه فريمون مشكل مع شعرها لاقيه مشكل مع البروشينغ عليك بهادي. هذه لا بروس دو ريفلون. شكون ما كيعرفش لا بروس دو ريفلون زوينه بزاف. في المغرب غاليه صراحه. في المغرب شي 1000 درهم كتاخذوها. هنا حنا كناخذوها. الدوزيام ارتيكل اللي صراحه هذا الريحه شميتها في زارا سطيت عليها حماقيت عليها قلت ما يمكنش نخليها مازال ما حليتهاش حيت شميتها تما. شوفوا كدا ولكن فريمون الريحه واعره. انا جو مسوفيان ديال ريحتها زوينه ريحتها واعره. دوك الروايح اللي ترجعات هذه دايره 10 اورو ريحتها واعره. ما عرفتش كاينه شي ريفيرونس نعطيوها لكم. ايفنينغ كوليكشن نوي هذه طوب هذه واعره. الا عرفتي كنشمها فيا دابا ما غتيقونيش. كنا كانت شي اوبسيون اللي نقدروا نشاركوا الريحه ديال لي بارفان في الضو كيبقى يقيس لي الكاميرا. وكاينه هاد الثانيه هذه حتى شميتها تري دوك عرفتي دوك النوع ديال الريحه اللي ما كتشمش دابا هذه كتشم بزاف. انا عرفتي دابا كنشمها وهذه لا كونترير ريحتها واعره ولكن لا بيرسون ما قربتش ليك ما تشمهاش. وحنا عزيزه لينا دوك الروايح اللي ديسكري اللي حتى تسلم عليك لا بيرسون عاد تشم الريحه ماشي بغدا وريحتك شايف. جيم با هذوك الناس. غنحلها ونرجع لك هذا الفيديو. المهم انا حليت البارفان تيلمون زوينه و تري بوكم الباكاجين ديالها زوين بزاف. والريحه ما نقول لكمش الريحه واعره. هادو الروايح زوينين ورخاصين وفريمون زوينين. هذه غتكون في المغرب كدير شي 200 درهم في زارا ولا ما عرفتش صراحه ندير شي 200 درهم ولا شي 100 ولا ما عرفتش شحال. المهم تقريبا دوزنا كلشي. الا ريت واحد لي 3 ديال لي زارتيكل خديتهم من كيكو. ها هما خديت واحد هذا ريسير يلا خرج عندهم بروبوزاتو لا فوندوز ما بروبوزي هاد الريسير هذا كدير له غير هكا تيتحل بلاتي كتبكي عليه كيتحل كمسه وزوين. ها هو اللي مصايبه به عيني دابا عرفتش كيبان. المهم نقيقي بزاف وزوين وداير شي 8 اورو يعني صغير. خديت كحل وخديت ايلاينر.
بس كنت عندو بتيت زارتيكل ايلاينر كحل داكشي غنوريه لكم مي في اون فيديو فريمون ميك اب. دابا ما عطيتش عليهم الاهميه بزاف. الفيديو ديالنا كيكون سالا، كنتمنى يكون نال اعجابكم كنتمنى يكون الفيديو عجبكم بزاف. ميرسي على المشاهده، وإلا عجبتكم القناه غنعاودها لكم تابوناو، خليو لايك الى عجبكم لا فيديو. بغيتو تسولوا شي حاجه فازي سولوني لي زارتيكل فين نلقاوهم ولا شي حاجه. Et je vous laisse. Bisous.